طائرة ورقية. شيبس كيس. هوية قانونية. قاط غبار. راح ارجع للمفوضية. يأكلون. يأكلون. Iraq is just eating. حبة سوداء. بياض ترى. 56. انا راح ارجع المفوضية. انا راح اخذ معي 56. انا راح اسوي لك طارة ورقية. إيه. خلي يبين حتى بدون بطارية. يلا. حسن بلع. بلد؟ صعب. بلد. أمين أمس. بس قد ما أخذت 56؟ معدل راسه. أقول ما حد يقبلك. باكر وين تروح؟ سيف يفكر. تحسين يفكر. تحسين. نحن ناكل. وتحسين ياكل. ما وجع تفكير. صارت علامات. والله. ناس مكملة قانون، ناس مكملة فنون، ناس من المفوضية. قانون كهرباء. تعرف تسوي؟ شو تسوي؟ تعرف تسوي بلن؟ طارة ورقية. لا. جيب له ورقة. سوي لك طارة حديدية. رباط صندة. هاي بالماوس؟ ايه. شو لك؟ انا عندي وايد اختراعات بس ما موجودة. فين تسوي؟ شو لك؟ ما رجع المفوضية تحسين. انا ما راح ارجع المفوضية. ايوه. ويا اخوي علاوي. ويا علي كامل. ترجع انت علي كامل؟ النفط كله يحاول ترجع؟ المفوضية. ارجع. انا ورحيم وابو عباس كلنا نرجع. كلنا نرجع. انا رجع هسه صادق شرطي. تعمل.